اخوان السلام عليكم، كيصبحتوا مزيان هانيين، الصحة مزيان، كلشي بخير، اموركم هانيه. كيف ما كتشوفوا دابا كنديروا واحد الزواقه اللي غتكون في الجلابه ديالنا بالتصاب، وجينا نشاركوا معكم هاد الزواقه هادي. كيف ما كتشوفوا كنبرموا لها واحد الكابلي على جوج، من بعد كنسرموها بهاد الطريقة هادي باش كتجينا بواحد الطريقة جميلة ورائعة جدا. كما كتلاحظوا كنشبروا العبار ديالنا، يعني ملي اول مرة خصو ضروري يشبر العبار باش ما يقطعهاش صغيرة ولا. كما كتلاحظوا كنجيبوها كنتقبوا واحد الثقيبه صغيرة، من بعد كنخرجوها لتحت، اولا استعمل الابره ديال التخراص من الاحسن لك كنتي مبتدئ. كنرتقوا الترتيقه ديالنا كيف ما كتلاحظوا شوية علينا، كنقلبوا الابره لداخل، كنمشيو مع الكابلي ديالنا غير كنضربوا له في الجنب، والابره ملي تخرج كتعاودها في نفس البلاصة، يعني نفس البلاصة اللي كتخرج منها الابره خصك ترجعها. كيف ما كتلاحظوا الطريقة ها هيدا كتعاود الضربة نفس الضربة باش الخيط ما يجيكمش باين، الكابلي ما تبرموهش في الاول مزيان باش يجيكم راطب شوية. كتمشي معاها بشوية وفي الاخر غتجي يا سلام كدور معاها هكا. باش قلت لكم تبرموها غير في الاول غير شوية الكابلي باش ما تسرموه ما يجيكمش قاصح، ما يخسرش الزواقه، وفي نفس الحال يجيكم ساهل في الخدمة. كتمشي معاها هكا فيما خرجت الابره كتعاود تضربها باش كتسنى ما يبانش الخيط. ملي كتضرب الابره خصك فيما ضربتي الابره خرج عاوتاني، عاود ضربها عاوتاني باش تجيك الخيط ما كيبانش نهائيا. والله يعاون جميع الصناعية اللي كيخدموا بنيه صافية وكيحبوا هذه المهنة بزاف. وهنا في الاخر كنسالي وكندخلوا الزواقه ديالنا عادية، خرجوها من تحت. واللي اول مرة كيديرها من الاحسن يدير الابره التخراص باش ما يتقبش الثوم مزيان. هنا كنديروا اخر ضربه ديالنا، كنهبطوا الابره لتحت عاود، وهنا كنديروا واحد تريتقه مزيان باش تسمى ما يرجعناش الكابلي ولا شي حاجة، كنقطعو عاود. ملي كنقطعو المسائل ديالنا ها هي كيفاش كتجي يا سلام في الخدمة ديالها. وشكرا لكم، وما تنساوش المتابعة، وشكرا كاع الناس اللي كيتابعونا، وتحياتي لكم.